السلام عليكم المتتبعين ديالنا، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو. جيتكم واحد الفيديو اللي وجهو ناشف وكيدير له القشور، كيتقشر فاش كتغسلي الصباح بالصابون كتلقاي القشره. هو دهني، كتقولي راه عندك الزيت راه مزيت، ولكن في نفس الوقت فاش تغسلي بالصابون كتلقايه ناشف، تيبقى ناشف عليك وجهك مجبد، حاسه به ناشف شاحب. المهم جبت لكم واحد الوصفة اللي زوينه، كترطب وكتحيد دوك القشور وكتصفي تصفاو. دوك القشور اللي كيكونوا في الوجه ديالنا تيكونوا دايرين، تيكونوا مقلقيننا. راه الحاجة ملي كتنشف راه كتكحل، d'accord. جيتكم بواحد الوصفه، ها هي والله الا تخلطتها دابا لبنتي، لحقاش بنتي انا راه كنديرها لها، عندها البشرة ديالها ناشفة. هانتوما يا البنات وراني خلطتها لها وقلت بالك نحطها للبنات اللي عندها وجهها ناشف مع الفياق بكري. البنات كيفيقوا مساكن تيمشيو للمدرسه، الامهات كيديو وليداتهم للمدرسة في الصباح. المهم وداك البرد ديال الصباح كينشف la peau ديالكم. جبت لكم واحد الوصفة اللي هي زوينة بزاف، هاد الكريم ديال ليفيا هذا البنات راه من زمان كان من وقت الامهات ديالنا ياك، وكانوا كيديروه وكان زوين يا البنات والله الا كيديروه وكيصبحوا الصباح تيغسلوا بالصابون تيبقى الوجه ديالهم هكا تيشرق. غنديروه وغادي نزيدو عليه اضافات اخرين، حيت كاين اللي واخا كيديرو ما كيحيدلوش دوك القشور. انا نيت بنتي عندها البشرة ناشفة بزاف وكديرها ولقينا عليها نتيجة. كنخلطها مع زيت اللوز الحلو، ها هو زيت اللوز الحلو ديال ال pharmacien، في ال pharmacien كنشريه، وزيت الورد، غير زيت الورد راني مشيت باش نلقى نجيبها بحال هكا كنجيبهم، وراني لقيتها ما كايناش وصيت عليها. كان مازال عندي واحد شوية دايرة في هاد القريعه هادي، راكم عارفين القريعات كاع القريعات اللي كيساليو منهم سميتو هاد السيرومات وهاد الشيء ما كنرميهمش كنخليهم. ليفيا هي هادي، ولكن تبقاو تشريو نيفيا المزيانه اللي كتكون مكتوبة بحال هكايا، تكون فيها الكتابة مطبوعة، كتكون الكتابة حرشه من هنا ولكن كتكون خارجه لهذيك الكتابة لهاد الجهة. هذه هي المزيانه، هذه هي ال vraie، ما تشريوش ديك اللي ملسه اللي ما مكتوباش من الداخل. هانتوما البنات راني حتى البنات الامهات، هانتوما اخواني اخواتي، نبقى نقول كاع اخواني اخواتي ياك هكا احسن. ودابا البنات دابا معاهم تنهضر بزاف والله، حيت البنات هما اللي كيتعرضوا بزاف لبرا وداك الشيء. هانتوما البنات، هانتوما فين راني خويتوها، راني كبيتو وكبيتو هنايا، خلطتو ليها مع زيت اللوز الحلو وخلطتو ليها مع زيت الورد. ولكن البنات راه خصكم تخلطوه مع الزيوت باش كيحيد لنا ديك النشوفيه ديال الوجه. راه زوينة البنات، كنكبو بحال هكايا، حيت راني كبيت الزيت. هانتوما زيت اللوز الحلو تبارك الله كي دايرة زوينة، راني كبيت منها وراني خلطتها يا البنات. وكنكبو عاوتاني زيت الورد، ديروا القياس الا كنتو هاد الحكيك هذا انا راه ما بغيتش نخلطو كله، غادي نعطي لبنتي هذا، هي كتخلط في هذا وانا غادي نشد هذا، غادي نخلطو حتى هو قدامكم وتخلطوه بحال هكايا، خلطوه مزيان مزيان حتى يتخلط. هذا البنات راني كنت مخلطه، غير جيت نعاود نشركو معكم، حيت النص راكو عارفين واخا الطاس كبير راه ما فيهش بزاف، اي حاجة راه ولاو تيديروها غير قليله والله، حيت راه رجعوا على هاد الحكة لقاوها البنات زوين والله. غير الصباح بصح تغسلي ليا وجهك بالصابون ديال الطاوس، جوج الغسلات، الغسله الاولى بالماء دافي باش كيحيد دوك الدهون وديك الزيوت وداك الشيء، والغسله الاخرى كتغسليه بالماء بارد باش تفيقي مزيان حتى للدراسة ديالك وتصوقدي تفطري والله الا نضحكوا شوية. هذا راني خلطت البنات، والله الا خلطت عاد بديت معكم الفيديو. وهذا غادي نخليه ليا انا حيت راه كله بيتها باش ما تتبقى عليا. ماما عطيني هذاك سميتو ديك نيفيا. ها انتم البنات، زيت الحلو راها زوينه، ولو دهنوا بها غير هي بوحديتها راها زوينه، كتحيد الحروق، كتحيد دوك les taches ديال الشمس، كتحيد القشور ديال الوجه، كتصفي. ولكن ما ديريهاش اختي وتنوضي وتخرجي بها لبرا ولا تطلعي بها للسطح ولا غير تنوضي وتمشي للبوطه ولا العافيه. كنخلط بحال هكايا، كنخلط غير واحد القنيت هاد الحكيك هذا، كندير واحد المعلقة ديال زيت اللوز الحلو، راه 8 معلقه قبيت، وزيت الورد حتى هي معلقه صغيره. وغادي تخلطوا النص في هذا، ما تخلطوش كامل، تخليو الاخر بلا ما تخلطوه حتى تساليو هاد الوصفة هادي، هذا اللي مخلط. وديك الساعات نعاودو نخلطو الجهة الاخرى. هانتوما يا البنات راها زوينة والله يا البنات. الا كاين اللي كيديروا غير بوحديتو، اللي عنده البشرة بصح، اللي عنده البشرة زوينة راه غير هذا بوحديتو بلا زيوت. ولكن اللي عنده القشور كيتقشر ليه وجهه راه يخلطوا مع هاد الزيت، زيت اللوز الحلو وزيت الورد، راها زوينة يا البنات. ديروها وردوا عليا، الله يعطيكم الرضا. هاي وصفه درتها راني حتى كنجربها معكم، والله الا راه حتى كنجربها ونديرها ونعاود حتى كتنجح معايا، عاد كنحطها لكم. بلا ما نطول عليكم البنات باش تلقاو تفرجوا في الفيديو اللي تفرجي ديالنا بصيمه وديالنا قليبات وريضات. خليو لنا الاراء ديالكم في هذا الشيء هذا اللي كنحطو. وشكرا لكم البنات، فيديو اخر ان شاء الله. شجعونا وزيدونا شوية للقدام، السوايع راه مشاو نجمعوهم بعداك. راه هذا الشيء راه حنا ما كنستافدوا منه والو، ما حد السوايع ما تجمعوا. انا غير بحال كنكب الماء في الرملة. شجعونا البنات الله يعطيكم الرضا، وبارطاجيو لنا الفيديو الله يحفظكم ويعطيكم ما كتمناو. هذه لبنتي وهذه ليا، وعروستي الا بغات غادي نفرقها معاها ولا نعطيها لها كلشي ديالها. ايوا هادشي اللي كاين البنات، وشكرا لكم. فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.